السلام عليكم. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده. والبنات اليوم فيديو جديد. نتمنى انا ما نبقاش نغيب عليكم كما غبت عليكم هاد الايام. مهم اليوم على طلب بعض من الاخوات يطلبوا مني معقوده. انا لبيت الطلب ديالهم ونصوبها ان شاء الله. المهم اليوم ان شاء الله نصوب معكم معقوده، نتمنى انها تعجبكم. المهم انا عندنا بطاطا مسلوقه، غادي نبسطوها شويه، يعني نهرسوها مزيان دغيا قبل ما تبرد لينا، لان الا بردات ما غادي تجينا بحال البوماد. ومن بعد غنديروا العطريه ديالها اللي خصنا نديروا لها الثومه، 2 فصوص ديال الثوم حتى 3، الملحه، غنديروا فلفله حمراء، شويه فلفله حمراء، شويه د الكمون، ونديروا قطيره ديال الخل. واللي بغى الهريسه اللي بغاها يديرها، اللي ما بغاهاش ما يديرهاش. انا على نفسي انا غادي نقطع يعني نقسم العجينه على 2، ندير النص ما فيهش الهريسه والنص ندير فيه الهريسه على حسب انا كتعجبني تكون حاره شي شويه. والبناتي ما ندير لهم بلا، يعني ما حراش. ندوزو هنايا الخليط اللي غادي نصاوبوا بها معقوده، اللي هو 5 المعالق ديال الطحين. عندنا هنا الملح، عندنا شويه الخرقوم، عندنا شويه ديال البزار، عندنا هنايا الخميره، وغناخذ هنا تقريبا راس معلقه ديال الخميره الكيماويه. وان شاء الله ندوزو دابا للطريقه. غادي نهرسوا بطاطا مزيان وتبعوا معايا المراحل، نتمنى انها تعجبكم. هنا تقريبا البطاطا اللي درت شي 4 الحبات كبار ديال البطاطا اللي سلقتها بواحد شويه ديال الماء والملحه. كندير لها شويه د الماء لانني باش ما تشرب لياش الماء بزاف. انا كنفضلها نفورها غير دابا كنت مزروبه، داكشي علاش ما فورتهاش. وانا البطاطا كتعجبني تكون مفوره احسن من انها تكون مسلوقه. مسلوقه تشرب الماء. المهم دابا غادي نكملوها بحال هكا وندوزو نديرو فيها الطبقه ديال العطريه. من بعد ما هرسناها بحال الطريقه هذه حتى ولات تقريبا بوماد، غنضيفو شويه ديال الملح، يعني القياس الملح، وغنضيفو فلفل احمر والكمون. نسيت ما ذكرت لكمش هنا في المقادير معدنوس عندي هنا مجمد. معدنوس كيجيبها يعني المذاق جديد. وهنا قليل من الخل، ما نكثروش الخل بزاف، كتعجبني فيها النسمه ديال الحموضه شويه. قلت اللي بغى يدير الهريسه دابا في هذه المرحله يديرها، اللي ما بغاش من بعد انا من بعد غادي نقسمها وندير شويه هنايا الثوم ونحكو.
وغنخلط باش نسجم عطريه مع بطاطا. المهم هذه هي الطريقه ديالي انا ويعني صراحه كتجي زوينه، كتجي متبله بهاد الطريقه هذه. المهم نخلطها مزيان ونرجع معكم ان شاء الله باش ما نطولوش الفيديو. من بعد ما خلطناها مزيان ودخلنا فيها العطريه اللي قلت، دابا غادي نكوروها كويرات صغار، نبسطوها شويه على هذا الحجم هذا لانها كتنفخ شويه. واللي بغى يديرها كبيره يديرها كبيره، انا كتعجبني تكون صغيره، كتكون حليلوه على الشكل هذا. نحطها في شي صحن بهذا الشكل كما قلت لكم. اللي بغى يكبرها، المهم الحجم اللي بغى الواحد يدير، يا كبيره يا صغيره. غنبقى على هاد الطريقه هذه حتى نكمل الخليط كله اللي عندي ونرجع معكم ان شاء الله باش ما نطولش عليكم الفيديو. بنات، هانت من بعد ما كورناها وبسطناها على الطريقه، هذا هو اللي فيه غير الملحه وهذا اللي درت فيه السودانيه اولا الهريسه. دابا ان شاء الله غادي ندوزو نديرو الخليط بهذا، غنخليوه على جنب ونديرو الخليط اللي غادي نجمعو به هاد المعقوده هذه ونرجع معكم ان شاء الله. البنات هنايا غادي نديرو لافارس اللي غادي نغطسو فيه ديك البطاطا باش نقليوها. المهم هنا كنحتاجو قلت لكم 5 ديال المعالق، المهم على كميه اللي غتكفنا باش نغلفو بها بطاطا. هنايا الخميره حيت غنخليوها شويه تخمر، قليل من الملح والخرقوم باش يعطينا اللون في العجين. وباش نسمو العجين غنديرو شويه ديال ابزار. انا كنفضل نزيد واحد شويه ديال ملون، اولا انا ما كنفضلش الملون، كنفضل ندير شويه ديال ضماد الزعفران غير باش تعطيني اللون وصافي. غندير غير قليل حيت باغيها تجي لافارس تكون صفرا. القليل ونخلطوها بالماء يكون دافي شويه حيت بغيتها تخمر والعجينه تكون ثقيله شويه على ديال البغرير. نخلطوها مزيان يعني هذه معقوده بدون بيض، يعني بحال اللي كتكون في المحلات اللي كيتباعوا في المحلات ديال الاكل، كيصاوبوا فيها معقوده ما كيديروش فيها البيض. وهذه هي الطريقه
اللي كيصاوبوها به. نتمنى البنات تعجبكم وتجربوها وردوا عليا الخبار. نزيد لها شويه انا جاتني شويه ثقيله، تكون غير شويه ثقيله على البغرير. نزيد لها شويه هكا ونخليوها ترتاح. يعني ما تشدنا شويه بطاطا، تشد لنا شويه تبرد. وهذا بحال انه يشد راسو يخمر، بحال انه يخمر شويه. نسيت البنات سمحوا لي ما درتش راس معلقه ديال خميره الحلوى، كنت غنساها. ايوا ودابا نغطيوها ونخليوها حتى تخمر ونرجع معكم باش نقليوها ان شاء الله. البنات من بعد ما ارتاح لنا الخليط كيجي على الطريقه هذه. دابا درنا الزيت في هاد الكاسرون، درنا كميه كثيره باش انه يجي فوق، يعني الزيت ما يكونش غير من تحت، يكون فوق منها، يعني تجي غارقه في الزيت. دابا غنسخنو وندوزو نقليو معقوده ان شاء الله. من بعد ما سخنات الزيت دابا ناخذوا الحبه ديال المعقوده وندخلوها في الخليط هكا، نلبسوها مزيان بالطريقه. وغادي نديروا لها الزيت هكا، نعاودوا الخليط الاخر الحبه الاخرى هكا. نديروها نلبسوها مزيان. نقلبوها نديرو الصغير هكا، منلقاوش شي فراغ نديرو فيه. نقلبوهم يحمروا من جوج ديال الجوايع. ساكن قلت لكم كيتنفخوا. نزيدو حبه اخرى ونخليوهم يتقلاو بجوج جوايع باش يحمروا. البنات مكيجوش شاربين الزيت.
نخليهم البنات هكا تيتحمروا ونرجع معكم نكمل معكم الطريقه، نوريكم الشكل ديالو كيفاش خصها تكون، نكمل معكم الطبقه اللي مازال عندي. هانتوما البنات هكا كي كتجي هذا هو اللون اللي خصنا نحصلو عليه. غنكمل اللي باقي عندي. هكا نغطسوهم ونقصو شويه العجين اللاصق. مننساوش الاخرى اللي باش ما يتحرقوناش، نقلبوهم على الجهه الاخرى. البنات باش ما نطولش عليكم الفيديو غنكمل هادشي اللي عندي كامل ونرجع معكم. من بعد ما قليناها البنات كتجيب على هاد الطريقه هذه، كتجي ما شاء الله غزاله. هانتوما تشوفوا كتجي رائعه. نتمنى انكم البنات تجربوها وتردوا عليا. جربوا البنات وردوا عليا الخبار. نتمنى انها تعجبكم البنات. ما تبخلوش عليا بلايك وبكومنتير زوين بحالكم، و تبارطاجيو الفيديو الاحباب ديالكم الاصحاب ديالكم. نتمنى ان القناه ديالي تكون كتعجبكم، وشكرا لكم. يلا الى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.